السلام عليكم. تاريخ المغرب الحديث لا يخلو من مظاهرات واحتجاجات، وكذلك اصوات تعالت ولا زالت تتعالى. واليوم احنا كنعيشوا على وقع حدث ومرحلة فارقه في تاريخ المغرب الحديث، لانهم ملي خرجوا لك الشباب، ملي كنقول لهم Gen Z، نقدر نعتبر راسي منهم واخا عندي 45 عام، ملي خرجوا باش يدويو في مظاهره سلمية، يعني كيقول لك راه داكشي وصل لهم لهنا بركة. واول شعار كيرفعوه هو العدالة الاجتماعيه، العدالة الاجتماعية ويزيدوا عليها العدالة المجاليه. يعني بركة ما نعيشوا في بلاد اللي الا تزاديتي فيه في واحد العدد ديال المدن، العدد ديال القرى، كتزاد خاسر بواحد ولا جوج ولا ثلاثة. هاد الشباب هادو اللي فيهم في الشارع بزاف ناجحين واصلين. شتي الشباب اللي خرج يحتج هو الشباب اللي عنده ما يخسر، اللي يقدر الا تعرض للمضايقات ومن بعد داروا ليه les bâtons dans les roues، يعني داروا ليه العصا في الرويضه، هو غيخسر. ولكن خرج لانه كيبغي هاد البلاد باش يقول بركة بانه هادشي اللي حنا غاديين فيه يقدر واحد النهار يدخلنا في حيط. ليست هناك اذان صاغيه، ليست هناك قيمة اعتباريه للشاب المغربي كما خاصها تكون. وباش يكون هناك اعتقالات من بعد هذه الاحتجاجات راه الامر يعتبر عبثي، لان الشاب خرج دوا. راه 6 مليون ديال الشباب اللي عندكم عباد الله هما القوة ديال هذه البلاد. حنا اللي كندويو ديما على الراس مال البشري، اش باغيين هاد الناس؟ باغيين الصحة تكون في المستوى، ما يكونش بنادم الا مرض خاصو يبيع اللي وراه واللي قدامه باش يداوى. باغيين التعليم، وشحال حنا كنغوتوا على التعليم، كنقولوا بانه ولد ال concierge خاصو يقرا مع ولد الوزير. هادشي كان قبل، علاش ما بقاش؟ علاش كلشي خاصنا نديروه بمنطق ال business؟ علاش اي حاجة خاصنا نشيطوا منها شوية ديال العاقه نديوها في جيوبنا؟ علاش الشاب دائما كيبقى هو الاخر، وحتى نهار كيوصل وكيتبت راسو وما كيخلي ما يدير وسير عليك فين تجي شي ترقيه ولا فين يجي شي poste فين يقدر يخدم البلاد، لانه كاين بزاف ديال الديناصورات شادين البلايص. هاد الناس ما غرضهمش انهم يهيجوا عباد الله، هاد الناس غرضهم انهم يقولوا بركة بركة، لانه طفح الكيل في بزاف ديال الامور. بركة من مغرب يسير بسرعتين. شتي هاد المقالات كانوا تكتبوا بشحال هادي، وكنت قريت بزاف ديال الحوايج في Jeune Afrique وفي Tel Quel وفي مجلات واحد اخرين وفي روبورتاجات وفي وثائقيات، كيقولوا بان العيب الاساسي ديال المغرب هو انه بلد يسير بسرعتين. وهذا البلد الذي يسير بسرعتين داخله في اطار واحد السياسات اللي كيقول لك يا خدم الناس عاد بني الحجر، يا بني الحجر ملي تبني الحجر راه الناس غي يتقادوا. والمغرب دار اختيارات ديالو، وسط الاختيارات دائما ما كان الشباب تائه، ديما les jeunes ما كنعطيوهمش القيمة ديالهم اللي خاصهم ياخذوها. ونهار خرج يحتج هذا الشاب خاصك تسمع ليه وخاصك تعطيه اجوبه. خاص الحكومة وخاص المؤسسات وخاص الاحزاب كلهم يخرجوا يدويو مع هذا الشاب، يقول ليه شنو خاصك، شنو اللي ناقص، شنو اللي ماشي هو هذاك، علاش انت مازال ما قاد تزوج، وعلاش ما قاد دير عائله، وعلاش انت باقي ما خدامش، وعلاش الحلم ديالك الاساسي هو تخرج لبرا، وعلاش ما قادش انك تحقق الاحلام ديالك، وعلاش هاد البلاد كتحس بها مضيعاك. هادشي اللي خاصو يدار. راه حنا كاملين في المغرب عانينا. واش كتعتبروا بانه هاد الناس اللي كنت كنعرفهم انا اللي قدي ودابا واصلين 40 و45 و50 عام، شحال من واحد فيهم يستاهل بشحال من حاجة ما وصليهاش، كتكون الكارطه مضموسه. وانا اتحمل كامل المسؤولية في الهضرة، لانه راه حتى في كندا كيقول لك no matter what you know but who you know، شكون كتعرف ابن عمي. وحنا ما خاصش هادشي يبقى بحال هكا. وعجبني هذاك البيان اللي خرجوه هاد الشباب هادو باش يقولوا بانهم ما عندهم حتى شي حاجة ضد الملكيه، لانه في اخر المطاف المؤسسة الملكية هي اللي كتلقى الحلول. راهما الاحزاب والنقابات كيكونوا un pare-chocs ما بين الشعب وما بين السلطات. علاش؟ باش هذاك الغضب يمتص وكنحاولوا نلقاو حلول، ولكن حتى شي واحد ما كيدير خدمته. وفي الاخر يجي واحد بحال فلان ولا فرتلان يركبوا على هذه الموجه هذه ويقول لك نخرجوا معكم الناس، وكنوليو حنا في مطالب اخرى. كيقولوا حتى ديك الشباب اللي بداو كيقول لك صافي بنقص، حيت حتى شي واحد ما كيفكر فيهم، حيت الشباب اللي كنضيعوهم اللي كنخدموا بهم. ونحاولوا نسمعوا الشباب ديالنا، وبركة من الحيف والظلم، وحبسوا عندنا داكشي ديال الاعتقالات والزرواطه، لان راه ما صالحش، والله ما صالح. والله حتى الوليدات كيبغيو المغرب وباغيين الخير ليه وباغيين حاجة زوينة تكون. والله يدير لي فيها الخير.